الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم عندنا حصة مميزة شوية تاع المملحات. هاد الحصة قد ما هي خفيفة قد ما هي بنينة و présentable. ما يخلعوكمش les ingrédients كي كاين هنا، c'est normal كي نديرو شوية شوية يبانو بزاف. نبدا ب les crèmes، هما الاولين نوجدهم les fromages، ومن بعد نبداو للمونتاج. ساهل يعني هاد les salés تاع الخطرة ساهلين. ان شاء الله ندير لكم des salés تاع les mousses تملي يبداو شوية فيهم الخدمة والتركيز، اما هنا كلش ساهل. بهاد le pain toast نقدروا نديرو plusieurs salés. نبداو مع les crèmes ديالنا هما الاولين. La crème الاولى واش عندنا؟ عندنا شوية جوز. انا ندير لكم plusieurs crèmes واللي لقيتوها خرجت عليكم هذيك هي. عندي شوية جوز هنا، ندير له fromage régime à peu près واحد زوج مغارف هنا، deux cuillères à soupe هكذا fromage régime شوية. نزيد له قرصة ملح، شوية citron، شوية تاع ال citron هكذا، شوية تاع الفلفل الكحل، نخلطو ونخليه بجيه. ندوقو على الملح bien sûr، لا جاني صامت نزيدلو. هادي c'est la première crème، elle est facile. وعندنا تاني هنا عندنا فروماج. هاد le fromage il est très bon، بزاف بنين، جربته خدمت به هاي هكذا. عندي une autre crème نزيد نديرها قدامكم نوريكم كيفاش تجي هاد la crème. هادي تسحقوها pour les salades. Voilà عندي البيض، نحي الصفر ديالو، نسحق الصفر ديالو برك هكذا. نحي البيض تاعي بجيه، وهدايا الصفر واش نديرلو؟ نديرلو مغرفه كبيرة تاع المايونيز على حساب واش عندي صفار البيضة، ندير ونخدم ونشوف. نزيدلو شوية ملح، نديرو une crème. نخدم ونشوف ولا خصني نزيد لها، هي ما تحبش تجي vraiment، ما تحبش تجي جارية، تجي ferme quoi هكذا. C'est bon، هذه تخدمت، نحيها بجيه. Pour la deuxième crème, la troisième plutôt. Bon عندنا وحده زوج ثلاثة مع ال fromage. Pour la troisième crème واش ندير؟ نشد la mayonnaise تاعي toujours هكذا، ندير مغرفه كبيرة. هادو نقدروا نديرو بيهم plusieurs modèles. نزيد لها هذاك ريجيم اللي قعد، قلنا مايونيز، زدت لها fromage régime هذاك النص، ندير لها شيبس. كاش اللي ما يعرفش شيبس يتباع، كسروه هكذا يعطي لها بنه واحدة اخرى. هذه la crème اللي درناها تاع الصفر تاع البيض والمايونيز وقرصه ملح، ما نزيد لها thon mais ماشي دوق حتى كي نبدا ن façonner بها باش ما تجراليش. هاد la crème تاع الشيبس بزاف بنينه خفيفة، كلشي فيه المايونيز مع المملحات croustillant هذا تاع ال chips، vraiment تجي بنينه. نحيها بجيه ونبدا نخدم. Normalement راهم واضحين. Pour le décor يولي ليكم واش حبيتو. انا نخدم وانتم عينكم ميزانكم، الحاجة اللي عجبتكم ديروها. عندي le pain toast ديالي هذا، ندير خيار. مع دوق الصيف لازمكم غير حاجة خفيفة. عندكم عراضه عرضتو غاشي ولا ديروا هاد les salés au lieu لي مع الكازوز مع ال jus. Vraiment c'est présentable, c'est classe، حاجة اللي تحمر الوجه. نبداو l'étape الاولى. واش نديرو؟ نبداو ب la crème تاع الجوز. هادي ما تامنوش راسكم شحال بنينه. دوك اللي يشوف الجوز هكذا يقول لك c'est pas possible مالح مع الجوز. انا كليت فرامج بالجوز بالبندق بالزبيب، حاجة واحدة اخرى. دوقوا toujours على الملح. ما يخفالكمش الريجيم صامت. Donc هكذا نشدو emporte-pièce مدور، نطبع هنا وحده هايليك، نطبع كامل الخبز ديالي. هنا نطبع pâté ديالي. شنو هذاك العريض كيما طبعت le pain toast تاعي نزيد نطبع هذا. نوريكم كيفاش نديرو le montage ديالنا. نجيب la spatule تاعي، نشد la crème تاعي اللي درتها، ندير une couche من الفوق هكذا، نزيد لها واحد تاع ال pâté نفس الشيء، نزيد ندير لها شوية تاع la crème، نخدم en même temps نقي ونتحف. نزيد ندير pain toast ولا ندير الخيار هكذا رقيق، toujours ملحوه الخيارة، نديرو شوية تاع الملح هكذا. اللي يحب الطوماطيش يدير، le choix يولي ليكم. نزيد un autre pain toast، وقبل ما نزيدو نزيد نديرلو شوية تاع la crème باش c'est une colle البنه en même temps تلصق. هكذا هنا واش ندير؟ نشد le fromage هذا نديرو من الفوق، من الفوق ندير شوية quand même، نزيد له fromage râpé، شغل عش هكذا نسقمو، وندير له un cure-dent. Le pic هادو ما يتباعو، كاين tous les modèles باش نشد الحبة ديالي. هذا جاني كبير نبدلو ندير واحد اخر شوية صغير هذا parce que c'est des bouchées. Voilà نحي هادي بجيه ونوريكم موديل واحد اخر. نحينا الموديل الاول c'est bon، نديرو le deuxième modèle. هي في الحقيقة من لا شيء نقدر نصنعو العجب، حاجة يعني très facile à faire. كيف ديرو كيما ندير انا. شنو les ingrédients؟ À chaque fois تخرجوا نحيو حاجة وحطوها بجيه، نحيو حاجة بجيه، ومن بعد خدموا à l'aise، parce que لو كان نشريو كلشي تاع المرة على بالي تحسوا لهم. هذا le pain toast ندير لكم به واحد الكراتان اسمه croque-monsieur، vraiment كنت نديرو في رمضان، vraiment يموتوا عليه، بنين بزاف. نوليو لهاد la crème هادية. اللي فيها chips mayonnaise crème au fromage الاخر سمو les régimes و chips. ندير la crème تاعي هكذا هايليك. نزيد لها fromage râpé. انا هذه la crème la marque plutôt تاع ال fromage اللي نخدم به، vraiment حاجة top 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 في البنه، les gratins كلشي. ندير شوية لداخل هكذا، نزيد نغلق به. toujours خدمو نقي نستويو الحالة، ومن بعد واش ندير؟ نقطعو على زوج هكذا، من بعد باش نديكوريه. نزيد هكذا على 4. ونزيد هنا نقطعو هكذا، نبدلو le modèle. هادو يسموهم les canapés هكذا، c'est un triangle. toujours خدمو وتحفو، حطو منديل قدامكم. la crème هذيك اللي خدمنا بها تاع الشيبس نزيد ندير شوية من الفوق، on change de goût. نزيد نديرهم fromage râpé وال décor toujours هذاك اللي خدمنا به. الاخر fromage râpé وهذا ماشي كيف كيف، الاخر c'est un goût وهذا c'est un goût، un autre goût. هذا c'est le gruyère. نفس الشيء نديكوري باش حبيت انا. هادو راح نديرهم les cornichons، ما نقطعوش، نحطو هكذا ولا هكذا، ولا انا مالفا نديرلهم les crevettes، وهادو les crevettes ما لقيتهمش، sais pas علاش، ولا لقيتهم يتباعوا ما كانش congelés نديرهم، ولا لقيتهم frais يتباعوا vraiment غاليين. donc هكذا شوية برك c'est une colle قسم نلصقو. voilà نكمل هادو نحيهم بجيه ونوريكم un autre modèle. نفس الشيء نزيدو نكملو مع le pain toast ديالنا، toujours نحيو هاد les bords هادو، ما ترمو والو، رموهم مع la chapelure تاعكم تخدمو بهم. انا حاجة ما نضيعها، ماشي ال papier film تاعي نحلو هكذا. ندير roulé نحلو بالحلال. هنا نديرو le fromage. ندير الفرماج لداخل هكذا، هذيك la crème اللي قعدت لي نزيد نديرها. هاد الفرماج تاع الثوم و les herbes شحال بنين، يفوق شحال بنين. هاد الصوالح كامل تلقاوهم في les grandes surfaces supérettes. واش ندير له هنا؟ ندير له كاشير ولا pâté، هادوك اللي قعدوا لنا اللي قطعنا منهم هاوليك باش تشوفوا بلي حاجة ما تضيع. les chutes هادوك اللي قعدوا لنا نسكرفجوهم، هادوك اللي طبعنا بهم نسكرفجوهم، حاجة ما تضيع لنا. هايديك c'est un roulé. كما قلت لكم هادو تقدروا ديروهم حقيقة ختانه، bac، soutenance، ديروا des boîtes يحمروا الوجه و même temps حاجة جديدة. تقدروا ديروهم حتى بال thon. انا نحل les ingrédients تاعي كامل كيف كيف، ومن بعد نفس الطريقة كيما ديروا biscuit roulé. هايليك ونلوي انا ونلوي، ومن بعد واش ندير لهم؟ نزبطهم هكذا، نزبطهم نديرهم un bon moment في الفريجيدير حتى يشدوا روحهم. هايليك هكذا نديرهم في الفريجيدير ومن بعد نخدمو بهم. Entre-temps نقطع شوية معدنوس اللي رايحة نديرو من الفوق، نبدل décoration. بعد ما نحيت le roulé تاعي هاوليك، شوفوا واش ندير له. ندير له فروماج ولا مايونيز واش حبيتو، هكذا نطليه كامل، نحطو فوق المعدنوس، نزيد نطليه منه هكذا. وهنا نمرغدو فوق هذاك المعدنوس. شوفوا ça change pour la couleur, pour le goût, c'est vraiment très joli, en même temps بنان. هكذا هنا نقطعو على deux fois ولا على trois fois. Je préfère هنا نقطع على trois fois، الاولى الثانية والثالثة. Pour le décor toujours الوجه تحفوه. قلت لكم الفوق ندير له ال vert هذا، ندير له فلفل. هنا نمسح يديا toujours باش ما نوسخش. انا هنا عندي فلفل الحار، حمر الحار، اللي يحب الحلو يدير باش نبدلوه برك، نعطيو فكرة هكذا ولا هكذا. نكمل هادو نحيهم نجي ونزيد نوريكم un autre modèle. وهذا واحد اخر ولي نديرلو المعدنوس، نديرلو شيبس. شد الشيبس تاعي كسرو مليح هكذا، نفس الشيء نديرلو فروماج من الفوق. C'est une colle ماشي بزاف، ماشي une couche épaisse، رقيقه برك هكذا. Voilà هكذا نديرلو شيبس كيمنا كيمنا. نبدلو le modèle، نبدلو le goût. يكون عندنا كوكتيل. هادو ما يتسربوش بالحبه، هادو ما يتحطوا في تباسه ولا ديروا ثلاثة في assiette. انا دوك نوريكم كيفاش نديكوري تاع الضياف و même temps كيفاش نحطهم. كيف كيف نقسم sur 3، قد ما يكونوا صغار يكونوا متحوفين. نحيو هادو بجيه، شو كيفاش نديكوريهم بالشيبس ولا، ونزيد نوريكم un autre modèle. نفس الشيء انا هاد الموديل طبعت بهاد l'emporte-pièce. هنا داك برك نديرلو ال gruyère. ال modèle التالي اللي هضرت عليه، ناخذ pain toast اللي قطعته، toujours ندير فروماج ولا مايونيز، c'est une colle برك هكذا. ندير الجبن، نزيد ال pâté à peine، نزيد ندير pain toast un autre modèle. هايليك هنا طلعت. هنا دوق الفوق واش ندير لها؟ ندير لها une rosace، toujours مسحوهم باش يبانو شابين هكذا، مسحوهم برك بالفرomاج ولا بالمايونيز. انا درت لها fromage. La rosace اللي نديرها، كيفاش ندير la rosace ديالي؟ هذيك la crème اللي درتها تاع الصفر تاع البيض والمايونيز، نديرها شوية تاع ال thon ناشف بلا زيت هكذا، نزيد نخلطها. نعمرها في la poche à douille. ندير une rosace من الفوق هكذا، ومن بعد نديرها ورقة معدنوس، وندير les rosaces في حبه البيض. Voilà، ندير une rosace هكذا. هذيك هادو ما ديكوريو بيهم شلاضه، حاجة بزاف شابه. انا نكمل واش عندي ونوريكم كيفاش نبريزونتيهم، ونقول لكم مع السلامة ان شاء الله في حصة مقبله.